مرحبا بكل متابعي ومتابعات قناة مدرسة الرياضيات والفيزياء على اليوتيوب. عدنا في فيديو جديد لتصحيح الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا لسنة 2009 الدورة العادية. وهذا الامتحان يخص مادة الفيزياء والكيمياء والشعب المعنية أو المسلك المعني وشعب العلوم التجريبية مسلك العلوم الفيزيائية مع جزء الكيمياء والجزء الأول. الجزء الأول يخص حمض البوتانويك ذو الصيغة نصف منشورة CH3 CH2 CH2 COH. هنا معطيات عن الرائحة، ثم يؤدي تفاعله مع الميثانول إلى تكون مركب عضوي رائحته طيبة وطعمه لذيذ يستعمل في الصناعات الغذائية والعطرية. يهدف هذا التمرين إلى دراسة تفاعل حمض البوتانويك مع الماء وتفاعله مع الميثانول. المعطيات الخاصة بالتمرين أن القياسات تمت في درجة حرارة 25 سلسيوس، ثم نرمز للحمض المدروس ب AH حتى يسهل الكتابة. عوض هذه الكتابة غنكتبو AH، وقاعدته المرافقة هي أم. ثم الجداء الأيوني للماء يساوي 10 أس ناقص 14. أولا دراسة تفاعل حمض البوتانويك مع الماء. نحضر محلولا مائيا SA لحمض البوتانويك تركيزه CA يساوي 10 على بويسونس موان 2 مول موان 1، وحجمه VA غير معلوم. نقيس pH المحلول فنجد أن pH يساوي 3.14. السؤال الأول ننقل على ورقة تحرير الجدول الوصفي للتحول الكيميائي وأتميمه. دونك هذا الجدول نحاول ما أمكن نكتب في الجدول مباشرة. عندنا AH حمض يتفاعل مع الماء ليعطينا القاعدة المرافقة زائد H3 و بلس. دونك إلا كانت N هي كمية المادة البدئية، الماء دائما نكتب وفير. في الحالة ديال التوازن غنكتبو NE ناقص X في الحالة ديال التوازن إكيليبر. ثم هنا صفر في الحالة البدئية. الحالة البدئية يعني نتوفر على متفاعلات فقط، وفي الحالة النهائية هنا تكون عندنا X إكيليبر ثم X إكيليبر، لأن المعاملات هنا المعامل واحد بالنسبة ل H3 و بلس، ثم المعامل بالنسبة للقاعدة المرافقة. مع السؤال الأول انظر الجدول مع NE كمية المادة ديال الحمض AH البدئية هي CA فوا VA 2-1. أعطي تعبير تقدم التفاعل إكس إكليبر عند التوازن بدلالة VA و H3 و بلس في الإكليبر. تركيز أيون الأكسونيوم عند التوازن. 2-1 تعبير إكس في الحالة ديال التوازن. انطلاقا من الجدول كنلاحظوا بأن في حالة التوازن كمية المادة ديال H3 بلس N دو H3 أو بلس كتساوي غنرجع للجدول. كمية المادة ديال H3 بلس متكونة هي X إكيليبر تساوي X في الحالة ديال التوازن. وحنا كنعرفوا بأن كمية المادة N ترتبط بتركيز والعلاقة التالية H3 بلس فوا V، التركيز مضروبة في الحجم. هنا الحجم VA. ترجع للسؤال. أعطي تعبير X إكيليبر عند التوازن بدلالة VA و H3 بلس إكيليبر، يعني النتيجة اللي لقينا هنا مباشرة بسيطة جدا. كنستخرجوا فقط من الجدول. كنلاحظوا من الجدول بأن كمية المادة التي حصلنا عليها هي X إكيليبر. حنا كنعرفوا بأن كمية المادة ترتبط مع تركيز بالعلاقة ديال التركيز مضروبة في الحجم. الآن 3-1 أوجد تعبير طول نسبة التقدم النهائي عند التوازن بدلالة pH و CA ثم احسب قيمتها ماذا تستنتج. 3-1
تعبير طو نسبة تقدم. نعلم أن طو نسبة تقدم تساوي x إكيليبر على x ماكس. بالنسبة ل x إكيليبر سبق لينا حسبناها هي h3 بلس فوا VA، بقى لينا أننا نحددو x ماكس. نفترض أن التوازن، أن المعادلة، أن التفاعل تام، يعني أن المعادلة اللي عندنا، نعاود نكتب المعادلة AH زائد H2O عطينا A موان بلس H3 بلس. في الحالة البدئية، الحالة البدئية عندنا هنا N إنيسيال هنا وفير، ثم هنا صفر. وفي الحالة النهائية N إي ناقص. نفترض بأن هذا التفاعل تام، وبالتالي غتكون عندنا x ماكس ثم x ماكس نا x ماكس، يعني أن NE ناقص x ماكس يساوي صفر، وهذا يعني أن NE يساوي x ماكس هو اللي كنقلبو عليه، يعني أن x ماكس يساوي كمية المادة الأولى البدئية. هنا ممكن منستعنوش بالجدول، كنعرفو بأن الماء وفير، وبالتالي كي ينتهي هذا التفاعل خصو يكون هذا هو المتفاعل المحد، وبالتالي كمية المادة x ماكس التي تنهي التفاعل هي NE. حنا كنعرفو N إنيسيال هي CA VA، دونك x ماكس يساوي CA VA. نرجعو لطو. إذا نسبة التقدم طو تساوي x إكيليبر على x ماكس. أعوض x إكيليبر بالعلاقة السابقة، هي هادي. التركيز ديال H3 بلس، التركيز ديال H3 بلس فوا VA على x ماكس اللي هي CA VA. أختزل VA، سأحصل على طو اللي كتساوي التركيز ديال H3 بلس على CA. حنا كنعرفو بأن التركيز ديال H3 بلس كيساوي 10 على بويسونس موان PH على CA. العلاقة النهائية. تطبيق العددي الآن. تطبيق العددي طو يساوي 10 أس ناقص، أرجع المعطيات، 3.41 على CA اللي هي 10 أس ناقص 2. باستعمال الآلة الحاسبة غنلقاو تقريبا 3.9 10 أس ناقص 2، يعني تقريبا طو يساوي 4%. لاحظوا ممكن نضربو هنا باش نحولو للبورسونتاج، غنضربو هنا، ممكن نضربو للتحويل غنضربو في 10 على بويسونس 2، يعني غنضربو في 100 غنلقاو 4%. يعني كنلاحظوا بأن التفاعل محدود جدا، لأن الحمض لا يتفاعل إلا بنسبة 4%. وممكن نكتبو بأن من هاد العلاقة كنلاحظوا بأن طو
أصغر بكثير من واحد لأنها كتساوي 0.039. طو أصغر بكثير من واحد، يعني التفاعل محدود جدا، وبالتالي ممكن نقول بأن هذا الحمض حمض ضعيف. 4.1 اكتب تعبير ثابتة الحمض هكا تعبير 4.1 تعبير نذكر بالمعادلة الأولى، قلنا بأن AH زائد H2O كتعطينا القاعدة المرافقة للحمض زائد الحمض المرافق ل H2O اللي هو H3O+. ثابتة الحمضية تعرف على الشكل التالي. أنا غنكتب لتحت باش نخليه هنا، ممكن نحتاجه في الجدول، تذكير بالجدول. كA يساوي تركيز النواتج، تركيز ديال أ- ضربها في التركيز ديال H3O+ على تركيز الحمض. دائما في ثابتة الحمضية كتكون عندنا هنا قاعدة وهنا حمض وهنا بيان سور H3O+. المطلوب هو كتابة تعبير ثابتة الحمضية كA بدلالة طو و CA. دونك خصنا نخرجو طو و CA. أول ملاحظة انطلاقا من هذه المعادلة كنلاحظوا بأن التركيز ديال أ- يساوي التركيز ديال H3O+. دونك لدينا تركيز ديال أ- يساوي تركيز ديال H3O+، وبالتالي كA ستصبح على الشكل التالي. نبسطوها هي الأولى، تولي على شكل H3+ au carré على AH. بما أننا خصنا نكتبو كA بدلالة طو و CA، دونك غنرجع للعلاقة السابقة اللي حسبنا، اللي هي كنلاحظوا بأن طو يساوي H3+ على CA. طو يساوي H3+ لأن اختزلنا في A. طو يساوي H3+ على CA. لدينا طو يساوي H3+ على CA، وبالتالي H3+ يساوي طو مضروبة في CA. العلاقة الأولى غنعوضو هنا يساوي، كاين أس 2 يعني طو مضروبة في CA لكل أس 2 على تركيز ديال AH. غنرجع للجدول. هنا الحالة النهائية نذكرو بأن التركيز ديال AH دونك غتكون عندي هنا N إنيسيال موان إكس إف، وهنا إكس إف هنا الحالة النهائية. يعني أن التركيز ديال AH هي كمية المادة على الحجم. إذا التركيز ديال AH فقط غنحسب التركيز ديال AH في الحالة النهائية أو في الحالة ديال الإكليبر يساوي كمية المادة N إنيسيال ديال AH ناقص إكس إف كمية المادة على في يساوي AH في الإكليبر. هنا ممكن نديرو إكليبر في ليطا ديكيليبر، نفس لو ريزونمون يساوي سي هنا في A سي A في A غنقسمو الكسر ناقص إكس إكيليبر على في A. غنختزلو هنا في A، يعني ممكن نكتب بأن التركيز ديال AH
يساوي سي أ ناقص إكس إكيليبر، هي كمية المادة ديال H 3 بلس المتكونة، أو هنا إكس إكيليبر أو إكس فينال، إلا اعتبرنا بأن الحالة النهائية هي الحالة ديال الإكيليبر ديال التوازن. يعني ممكن نعوض إكس إكيليبر كمية المادة بالتركيز ديال H 3 بلس فوا في أ. كنعرفو بأن كمية المادة اللي هي إكس إكيليبر التقدم كترتبط مع التركيز بالعلاقة التالية على في أ. نختزلو في أ، يعني أن أش يساوي سي أ ناقص التركيز ديال H 3 بلس. وسبق لينا بينا بأن H 3 بلس يساوي طو فوا سي أ. هاد العلاقة ممكن نكتبوها مباشرة من الجدول كما كنكتبو كميات المادة. يعني إلا رجعت للجدول، كمية المادة المتبقية أو التركيز المتبقي من حمض H هو التركيز البدئي ناقص التركيز ديال H 3 بلس المتكون، كما كنديرو لكمية المادة نفس الشيء. أنا فقط هذا برهان، وبالتالي التركيز ديال H 3 بلس ديال AH يساوي قلنا سي أ ناقص التركيز ديال H 3 بلس هو طو فوا سي أ. دونك ناقص طو فوا سي أ. ممكن نعملو يساوي سي أ عامل واحد ناقص طو، هذا هو التركيز ديال الحمض AH. الآن نرجعو للثابتة الحمضية. إذا عرفنا بأن ثابتة الحمضية هي طو فوا سي أ أو كاغي. إذا كا يساوي طو فوا سي أ أو كاغي على سي أ عامل واحد ناقص طو. ممكن هنا نختزل سي أ مع واحد سي أ اللي كاين هنا، دونك كتبقى لنا كا أ يساوي طو أو كاغي. ردو البال واستثناء بأن خصها تفرق هنا، نضربها في سي أ لأن غتبقى عندنا واحد سي أ هنا، لأن هاد الكتابة ممكن تكتب على الشكل التالي: طو أو كاغي فوا سي أ أو كاغي على سي أ عامل واحد ناقص طو على هنا على واحد ناقص طو. هذه هي العلاقة الأخيرة اللي مطلوبة في التمرين. الآن لنحسب بي كا اللي كتساوي ناقص لوغ دو كا، يعني كتساوي ناقص لوغ ديال العلاقة التالية: طو أو كاغي نضربها في سي أ على واحد ناقص طو. التطبيق العددي: بي كا يساوي ناقص لوغ، نذكر بأن طو كتساوي 3.9 في 10 أس ناقص 2، دونك هنا 3.9 في 10 أس ناقص 2 لكل أس 2، ثم سي أ كتساوي 10 أس ناقص 2، أنا غنتأكد أن متذكرتش التركيز كم يساوي بالضبط. دونك التركيز 10 أس ناقص 2 على واحد ناقص 3.9 في 10 أس ناقص 2. الآن كلشي سهل، بالآلة الحاسبة غنلقاو بي كا يساوي تقريبا 4.8. وصلنا لنهاية هذا الجزء. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات والفيزياء،
وإلى جزء آخر وفيديو جديد إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.